ازيكم يا جماعة؟ نكمل النهاردة الداينامكس، ده الفيديو الثالث عشان نكمل الريفيجن الأولانية بتاعة الداينامكس. بس عايزين نراجع الحتة دي صغيرة. relative velocity. relative velocity بتبقى velocity of a body with respect to another body. فلما أقول مثلا عندي car أو body A بيتحرك بvelocity in direction C، و B ده body تاني الفيلوسيتي بتاعته هنسميها في بي وبيتحرك in same direction أو يجوز in opposite. Generally الفيلوسيتي of A relative ل B، يعني الفيلوسيتي بتاعت A بس اللي شايفها واللي مقدرها هو مين؟ B، بتبقى VA minus VB، والعكس صحيح طبعا، لو BA تبقى VB minus VA. في page 15 كده في problem معتمدة على الريلاتيفيتي دي، فنقراها كده ونشوف فيها ايه. بيقول a cannon fired a bomb of mass 1 كيلو. في بومب، في هنا كانون مدفع وبيخبط قذيفة على تانك جاي قدامه في وشه كده. بيقول الماس of the bomb، انا سميت البومب دي A، mass of the bomb equals 1 كيلو. moves with velocity 300 meter per second. لو حطينا هنا فيكتور ما اقدرش اكتب اليونت، لو شلت الفيكتور ده اكتب اليونت بتاعتها متر بير سكند، او between brackets اقول له it is measured in meter per second. A cannon fired a bomb of mass 1 kilo with velocity 300 meter per second towards a tank of mass 1 ton. الماس بتاعت التانك ده MB equals 1 ton. يبقى أنا عندي two masses. Moves towards the cannon with velocity 54 km per hour. التانك ماشي towards the cannon، يعني رايح له كده وده ماشي كده. لو اعتبرنا ده direction C يبقى ده direction negative C. الفيلوسيتي هنا ادي اليونت بتاعتها، انما دي اليونت بتاعت مين؟ البامب. فهو طالب مننا ايه بقى؟ بيقول find number 1 momentum of the bomb relative to the tank. يبقى هو طالب مننا هنا find moment bomb relative to the tank and momentum the tank relative to the bomb او relative to the cannon يعني. فهو طالب الاثنين، عشان كده مديني مقاس الاثنين. طيب لما انا احب اجيب بقى ال relative momentum، اي قانون هيبقى فيه velocity المومنتم equals mv. فلما يبقى هو طالب relative يبقى لازم الفيلوسيتي دي تبقى relative، فعشان نجيب HAB يبقى دي VAB. طب مين هي VAB؟ تعالوا نجيب VAB equals velocity A minus velocity B. VA minus لازم يكونوا same unit. طب دي 300 in direction C والتانية negative C بس 54 كيلومتر per hour، يبقى 54 times 5 over 18 in direction negative C. فلما اشيل دي كده 15 وهنا دي هتبقى بلس، تبقى 315 in direction C. طب يبقى المومنتم HA دي عبارة عن ايه بقى؟ mass A، mass of A times الفيلوسيتي VAB equals الماس بتاعتها 1 كيلو times الفيلوسيتي بتاعتها 315 in direction C. او اذا حبيت اجيب H المومنتم دي اجيب لها ماجنتيود، النورم بتاعها هتبقى 315 كيلومتر كيلو جرام times meter per second. طب الثانية هو لسه طالب مني HBA، هو VBA تبقى ايه بقى؟ إذا كان عندنا VAB 315 يبقى ده معناه إن VBA هي نيجاتيف 315 in direction C، يعني 315 in direction negative C، وبنحط النيجاتيف قدام. هما الاثنين بيبقوا زي بعض في الماجنتيود، انما واحده فيهم بتبقى بلس والثانيه تبقى ايه؟ ماينس. لو عملنا VBA هتطلع كده. يبقى BA ابقى انا عايزه ماس اوف B، velocity BA 1 طن، اسيبها طن ممكن، او ال1 تايمز 10 كيوب بقت كيلو تايمز الفيلوسيتي BA اللي هي نيجاتيف 315 دايركشن C، فهتبقى نيجاتيف 315 تايمز 10 باور 3
in direction C. لو عايزين النورم بتاع المومنتم HBA، النورم بتاعها هتبقى positive 315 times 10 كيوب، نفس اليونت اللي فاتت كيلو جرام متر بير سكند. ده موضوع الريلاتيفيتي، موضوع تراكمي وارد جدا جدا يجي لنا فيه سؤال. طيب بروبلم تانية في page 16 مهمة جدا، بيقول a body of mass 80 grams. الأول بس عايزة أفكركم بحاجة، إن السكند لو لما لو خدنا الثلاثة لوز كده، الفيرست لو الأول، فيرست لو نيوتن قال إنه لما تكون الفيلوسيتي ماكسيموم أو يونيفورم بيبقى سيجما فورسز بزيرو، سيجما اف ايكوال زيرو في حالة في ايكوال زيرو، سوري الاكسلريشن ايكوال زيرو، بمعنى ان الفي تكون يونيفورم او ماكسيموم. قال ايه نيوتن في الفيرست لو؟ everybody stays in its state of rest or uniform motion unless acted upon by an external force to change that state. طب ونيوتن second law قال ان الفورس direct proportion to the time rate بتاع المومنتم، يبقى rate of change of momentum direct proportion to the force اللي هي سيجما forces. فقلنا finally d to dt للH هي مين؟ سيجما forces. هو ما قالش equal، هو قال proportion، واثبت ان ال constant of proportion equals 1 تحت قواعد معينه هو حددها اللي هي اليوزد يونتس لللوز دي. فلو قلنا كده دي تو دي تي لام في اللي هي المومنتم ايكوالز اف ماينس ار اللي هي سيجما فورسز بتاعتنا. قال طيب ايه الكيسز اللي عندنا؟ اول حاجه قلنا لو كانت ام از كونستنت بتطلع ام بره الديريفيتيف ويبقى ديريفيتيف في with respect to t تبقى ام اي، يبقى f minus r equals ma. دي كيس. الكيس الثانية لو كانت v is constant، البادي بيتحرك بفيلوسيتي ثابتة لكن الماس هي المتغيرة، يعني الماس equals function in time معتمدة على التايم. هنا بيبقى بدل الام اي دي هنا هيبقى مش الام اي اللي هتخرج بره الدريفتيف الفي، هيبقى في دي ام تو دي تي ايكوالز اف ماينس ار برضو او سيجما فورسز. ايه اليونت اللي بنستعملها في القوانين اللي هنا دي؟ اليونتس مهمه جدا جدا في الموضوع ده. لو خدنا الفورسز بالداين بتبقى دي جرام والاكسلريشن سنتيمتر بير سكند سكوير، ولو قلنا نيوتن ده اللي يخلي الكونستنت بتاع البروبورشن 1 بتبقى الماس كيلو جرام وده متر بير سكند سكوير. هنا الفيلوسيتي لو كانت سنتيمتر بير سكند والريت ده كان يبقى جرام بير سكند بتبقى دي داون اليونتس الصغيره سوا. اما لو ده متر بير سكند بيبقى ده كيلو جرام بير سكند، ونلاقي ده يطلع لنا بايه؟ بنيوتن عشان افضل محافظه على الكي بتاعت البروبورشن. قال طيب في بقى ابلكيشنز على اللوز بتاعت نيوتن. فاحنا لو قلنا كده لو انا عندي البادي بتاعي سموث وانكلايند والبادي ده بيتحرك كده اندر اكشن اوف ويت اونلي، مفيش غير الويت بتاعه هو اللي مؤثر عليه ام جي، لو طالع او نازل يجوز ينزل او يطلع لو انا هدفته لفوق كده، وينزل لو انا حطاه كده ونزل، والبلين ده كده ماله نوعه ايه؟ سموث. ايه اللي بيحصل هنا؟ الاكسلريشن بتبقى نيجاتيف جي ساين ثيتا او الفا اللي عندنا هنا. ده الكومبوننت اوف ذا جرافيتي، يعني لو طالع او نازل ببلس او ماينس، لو نازل هيبقى بالبلس، لو طالع هيبقى بايه؟ بالماينس. زي الاكسلريشن اوف جرافيتي البادي وهو نازل بتبقى بلس جي، لو حذفناه لفوق بتبقى نيجاتيف جي. فهنا بس المهم جدا ان البادي يكون اندر اكشن
moves under action of each weight only، يعني لا في فورس شداه لتحت ولا حد سحبه لفوق بحبل يعني. يبقى ولو نازل هيبقى نازل على البلين ده، نزل من هنا مثلا حطيناه وهو البلين ده سموث ناعم فراح متزحلق لوحده. في page 16 كده في problem بيقول a body of mass 80 grams is placed on a smooth plane inclined to the horizontal at an angle whose tangent is half. يبقى الأول ادي البادي اهو محطوط على smooth plane والانجل دي التنجن بتاعها tan ثيتا، عندنا هنا tan ادي ثيتا 1/2 tan opposite على adjacent، يبقى ده كده روت 5. البادي اللي محطوط هنا ده الماس بتاعته equals 80 جرامز والبلين هنا سموث. فهو بيقول ان البادي ده placed on a smooth plane inclined to the horizontal at an angle of tangent half. Forces of magnitude 20√5 gram weight act upwards in the direction of the line of the greatest slope of the plane. Calculate the magnitude and direction of the acceleration. هنا في فورس، بيقول في فورس الماجنتيود بتاعتها equals 20√5. ايه اليونت بتاعتها؟ 20√5 جرام ويت. جرام ويت. فبيقول لك find the acceleration of the body. طبعا انا بشد البادي لفوق هيطلع معايا كده لفوق، يبقى في acceleration. ايه الفورسز اكتنج هنا؟ في فورس وفي كمان component of the weight. طبعا هنا في component ثانيه اللي هي normal reaction R بنسميها R او كابيتال لتر R او N، كلهم صح يعني لو حطينا كابيتال لتر R او N it's okay. هنا components of the weight احنا عارفين ان دي بتبقى قد دي، فيبقى هنا mg كوزاين ثيتا وهنا mg ساين ثيتا. هو طالب الاكسلريشن. طب الايكويشن دي بنكتبها ازاي؟ سيجما فورسز. سيجما فورسز دي يعني ايه؟ يعني الفورس with motion minus force opposite to the motion. with motion minus opposite to the motion. يبقى مين اللي with motion هنا؟ F minus دي تعتبر resistance لأن البادي طالع والكومبوننت اوف ويت بتعكسه بتضايقه، يبقى دي تعتبر resistance. with motion الموشن طالع البادي لفوق، يبقى with motion minus the forces opposite to the motion، يبقى mg sin theta. الله، احنا مش لسه قايلين ان الاكسلريشن دي equals g sin؟ لا، امتى؟ لما يكون البادي لوحده، انما هنا في ايه؟ فورس equals me. طيب الفورس بتاعتنا 20√5 كويس خالص ماينس الماس بتاعتنا 80 جرامز تايمز جي 9.8 تايمز ساين 1/√5 equals الماس 80 والاكسلريشن نحسبها. عك، كل ده عك، كل ده غلط. ليه؟ كده احنا ما حافظناش على كي اللي جابها نيوتن وخلاها 1. قال عشان تستعملوا اللو بتاعي ده تستعملوا اليونتس اللي قدامكم دي، ولذلك احنا لما نيجي نحل بروبلم يفضل بعد ما اكتب اللو اكتب اليونت بتاعته تحتيه علشان التزم بيها. يعني هنا الفورس دي بالجرام ويت، ابقى انا عايزه احول الجرام ويت بقى. نحول الجرام ويت ونحول اليونتس دي كلها لبعضها ازاي؟ احنا عندنا هنا انا هشيل بس الحته دي كده عشان اكتب اليونت بتاعتنا. الاكبر يونت للفورسز طن ويت. الطن دي يونت اوف ماس، انما الطن ويت يونت اوف فورسز. فاكبر يونت عندنا هنا هي مين للفورسز؟ طن ويت multiply by 10 كيوب. لو قلت multiply by 10 كيوب ابقى بجيب مين؟ بحولها الى كيلو جرام ويت. هعملها تايمز 10 كيوب تانية ابقى حولتها الى جرام ويت. الجرام ويت multiplied by 980 ابقى كده جبتها داين. الداين بقى بنكسر رقبته، مش عشان البورد خلصت، دايما بقول لكم كده بنكسر رقبته. ديفايد كل دول تايمز، انما ديفايد باي 10 باور 5 يتحول لايه؟ لنيوتن. طب في سكه سريعه كده هنا
عشان احول من كيلو جرام ويت لنيوتن multiply by 9.8. دي اليونتس بتاعتنا اللي بنحول بيها اليونتس اوف ذا فورسز. طب تعالى نشوف هنا كل ده عك. دي 20 روت 5 جرام ويت، لا هي دي لازم تكون ايه؟ الاثنين دول لازم يكونوا داين. ان كيس ان دي تبقى جرام فتطلع الاكسلريشن سنتيمتر بير سكند سكوير، او اليونتس الكبار دي نيوتن ودي كيلو ودي متر. طب انا عندي الماس بالجرام خليها بقى، وعندي الفورس بجرام ويت. بص على بتاع الخريطه اللي هناك دي، يبقى الجرام ويت ده ملتبلاي باي 980 ابقى كده جبته ايه؟ داين. طيب الفورس بتاعتي اهي جرام ويت تايمز 980. هنا بقى الماس بتاعتنا 80. طب والجي؟ لا ما تنفعش ال 9.8 بقى، جي دي تبقى 980 عشان الجرام تايمز ال 980 تبقى الداين بتاعي تايمز ثيتا اللي هي كام؟ الساين بتاعتها دي 1 اوفر روت 5. دي صح جرام، وبتطلع الاكسلريشن هنا جاهزه بايه بقى؟ بسنتيمتر بير سكند سكوير. طيب اولا انا عرفت ازاي ان البادي ده طالع مش يجوز يكون نازل. ازاي يعني؟ يعني يكون الكومبوننت اوف ويت بتاعته اتقل. هو عشان ان انا بسحب البادي الفورس توقعنا انه طالع كده. طب هل في طريقه اتاكد بيها لو البادي ده طالع او نازل؟ طبعا وي كومبير ما بين ده وده. ام جي اللي هو الويت كله على بعضه، هي الام جي اللي هو دبليو يعني الويت بتاعي، الويت تايمز ساين ثيتا بكام ده؟ الويت هنا 80 تايمز ساين ثيتا عندنا 1 اوفر روت 5. ابقى انا كده جبتها بايه؟ انا ما حطيتش جي، خد بالك انا الويت بتاعي الماس 80 جرام، يبقى الويت بتاعه 80 جرام ويت. مره تاني عشان الحته دي بتلخبطكم. امال كاتبه ام جي ليه؟ لما اعوض عن الجي ابقى انا بجيبها داين، انما لو سبتها كده تبقى جرام ويت بس. طيب والفورس بتاعتنا ايكوالز ايه؟ 20 روت 5. طيب ودي تطلع مين فيهم اكبر كده؟ لما تقارن دول على الكالكليتر هتلاقي ان اف اللي هي 20 روت 5 اكبر من ام جي ساين مين؟ ثيتا او اف ساين ثيتا. فطالما دي الاكبر يبقى الكبير هيشد لفوق ودي بتعكسه كده. طب افرض ان انا ما خدتش بالي وحطيت كده ده ماينس ده بما انه قال ان اف لفوق، لو طلعت الاكسلريشن دي من الحسابات اللي هنا بالنيجاتيف يبقى هو في الاوبزيت دايركشن، وفورا اقول له ده هو موفز ان ذا اوبزيت دايركشن، واغير الرسمه بتاعتي واغير السهم ده. اما اذا كنت انا عايز اتاكد من الاول هو طالع ولا نازل، ف we must compare by these two forces، هو طالع ولا نازل. طيب نفترض البلين ده رف في اخر اليونت كده، في اخر الريفيجن عندنا بروبلم بقى هنقول فيها لو البلين ده رف بنعمل ايه. انما حاليا لو البلين سموث وانا عايزه اتاكد من الدايركشن اوف موشن، يفضل دايما الستيب دي قبل اي حاجه اقارن بين الفورسز اكتنج على البادي، كل اللي فوق وكل اللي تحت، كومبير بينهم اعرف. طيب هنا من الحسابات دي هتطلع الاكسلريشن بتاعتنا دي من على الكالكليتر كده ايكوالز 49 روت 5. 49 روت 5 باليونت بتاعتها اللي هي سنتيمتر بير سكند سكوير. زي ما قلت لو طلعت ماينس اقول له خلاص هو موفز ان ذا اوبوزيت دايركشن، انما كده يكون افضل جدا. هو لسه طالب حاجه ثانيه بيقول calculate the magnitude and direction of the acceleration، حسبناها له. And if the action of the force after 6 seconds from the beginning of the motion vanished, when does the direction of the body motion inverse؟ هنا في حته مهمه جدا، البروبلم دي هايله جدا جدا. بيقول ان after 6 seconds the force vanished. نعتبر ان ده حبل وانا بشد بيه كده، وبعد 6 seconds فلت من ايدي. يبقى after 6 seconds هيحصل ايه؟ after 6 seconds اف دي مفيش اف. طيب امال البادي يتحرك ازاي بقى؟ قال في حاجه مهمه جدا جدا، مبدا هنمشي عليه الفتره اللي جايه كلها من الابلكيشنز بتاعت نيوتن. لما يحصل تغيير، اي تغيير في الحركه، الفورس دي اللي انا باثر بيها تتشال، او في ابلكيشن تاني جزء من الماس ينفصل، يكونوا تو ماسز لازقين في بعض كده وحته تتقطع او تتشال، يعني اي
change لازم اجيب حاجه مهمه جدا جدا، بجيب ال velocity of the system before this time. هو التغير ده هيحصل بعد 6 seconds. طب ال velocity at the end of these 6 seconds هتبقى ايه؟ انا عندي acceleration اهي، هقول له كده since v equals v naught plus at اللي قلناه المره اللي فاتت. هو start from rest، بيقول the body is placed، انا حطيته كده placed، يبقى هو ابتدى من rest. يبقى الفيلوسيتي بتاعتي ادي الاكسلريشن اهي 49 روت 5، والتايم بتاعنا ده ايه 6، وايه اليونت اللي هنا سنتيمتر بير سكند. مالها دي؟ دي اسمها equals v نود للنكست interval. دي الفيلوسيتي بعد 6 seconds. طب بعد 6 seconds البادي ده هيجرى له ايه؟ هيكمل حركه. ليه بقى؟ لما انا شلت اف يعني وكل اللي اكتنج عليه ريزيستنس لتحت، بس هو هيكمل حركه. inertia the body has no tendency to change its state، ما عندوش قدره يغير حالته في inertia. هو معاه velocity، بص velocity كبيره كمان 49 روت 5 تايم 6، velocity كبيره، يفضل ساحف بيها شويه، يسحب بيها شويه كده. بس الاونلي فورس اكتنج عليه دلوقتي الويت بتاعه، يجرى له ايه؟ اكيد هيقف، ولما يقف بعد ما يقف على البلين السموث ده يجرى له ايه؟ يرجع. زي ما شفنا في يونت 1 ان لما بادي بيبقى بيتحرك وقف وكمل حركه بعد ما وقف لحظه مثلا، بيكمل في الانفرس دايركشن، في عكس الحركه الاولانيه. فهو البادي ده كان طالع لفوق كده، رحت انا الحبل ده فلت من ايدي، يقف على طول؟ لا، هو معاه فيلوسيتي هيمشي بيها شويه تايم، بعدين ايه؟ يرجع ينزل. فبص السؤال بتاعه بقى بيقول لك ايه؟ بيقول لك if the action of the force after 6 seconds from the beginning of the motion vanished, when does the direction of the body motion inverse؟ امتى البادي ده يغير اتجاه الحركه بتاعته؟ لما يقف. طب وهو هيقف ليه؟ تعال نشوف كده هيقف ليه. هو after 6 seconds حصل ايه بقى؟ الفي نود بتاعت البادي كام؟ 49 times 6 روت 5، وبعدين هيتنه ماشي لحد ما الفيلوسيتي بتاعته تبقى زيرو. وليه؟ علشان ايه؟ عشان الفورس الوحيده اللي اكتنج عليه اهي عكس الدايركشن اوف موشن بتاعه. طب والاكسلريشن اهي؟ لا مش اهي، كده غلط. ايه بقى؟ طالما حصل تغيير والاكسلريشن دي وقت ما كان فيه فورس، ودلوقتي مفيش فورس، يبقى هيحصل ايه؟ هيمشي بنيو اكسلريشن. لو سمينا دي A1 هنسمي دي A2 او A و A داش. A2 بكام بقى؟ البلين سموث والبادي طالع اندر اكشن اوف ويت اونلي، يبقى الاكسلريشن بتاعته نيجاتيف جي 980، اوعى تنسى 980 ساين ثيتا اللي هي 1 اوفر روت 5 A سنتيمتر بير سكند سكوير. هو بيقول لك when يعني ايه؟ يعني تايم. هات لي بعد تايم قد ايه، بعد زمن قد ايه البادي ده يغير الدايركشن بتاعه. مش هيغير الدايركشن بتاعه الا لو وقف، لازم يقف عشان يرجع ينزل مره ثانيه. طبعا عندي في نود وفي واي ومطلوب مني تي، يبقى في ايكوالز في نود بلس اي تي. هيقف الانيشال فيلوسيتي بتاعته هنا كانت 49 تايمز 6 روت 5، الاكسلريشن ماينس 980 اوفر روت 5 تايمز تي. القانون الوحيد هنا التايم، نحسب التايم من الريليشن دي هتطلع 3 اوفر 2 seconds. لازم في اليونتس، لازم في الداينامكس ما ننساش اليونتس بتاعتنا ابدا. طيب يا ترى عندنا طريقه ثانيه اجيب بيها التايم في الحته الثانيه في السكند بارت؟ طبعا من غير ما اجيب اكسلريشن، طبعا من غير ما اجيب اكسلريشن. ايه هي بقى الطريقه الثانيه؟ اللو اللي احنا قلناه الحصه اللي فاتت، اللي هو من الامبلس. احنا بنراجع، فيبقى انا عندي كل القوانين قدامي اقدر استفيد منها بقى. ايه؟ انا خلاص جبت له الاكسلريشن في الجزء الاول. في السكند بارت يبقى هنا دي بدل دي كده اقدر اقول له اور. انا عارف قانون عندنا ان ام في ماينس في نود ايكوالز اف ماينس ار اول تي changing momentum equals impulse. الماس بتاعت البادي ده 80، الفاينل في بتاعته هيوصل لزيرو، الانيشال فيلوسيتي بتاعته 49 تايمز 6 روت 5،
equals مفيش F هو اللي قال انها vanished وقفت minus R دي اللي هي الفورس opposes motion اللي هي الكومبوننت اوف ويت بتاعه واليونتس بنحافظ عليها minus الام عندنا هنا 80 G اللي هي 980 times sin alpha 1 over root 5 times T. التي من هنا هيطلع same answer هو اللي هيطلع تحت 3 over 2 seconds. البادي ده يقف بعد 1.5 second ويجرى له ايه بعدها؟ يرجع. يبقى the body inverts its direction after 1.5 seconds. لما حصل انه وقف على البين رجع ينزل مرة تاني. يبقى انا عندي 2 ايه methods هنا. طالما في time اقدر استعمل الريليشن دي بسهولة جدا. بس اخد بالي من اليونتس زي ما قلنا. لو ده جرام يبقى دي سنتيمتر بير سكند يبقى ده داين يبقى ده سكند. جرام سنتي بير سكند هي نفسها مين؟ داين سكند. خلاص؟ المسألة دي هايلة جدا مهمة جدا من الأفكار الرائعة في المنهج بتاعنا. طيب مسألة تاني في page 18 بيقول a train of mass 400 ton train of mass 400 ton الماس بتاعته هو الانجن يعني is moving on a horizontal straight road with uniform velocity. الترين ده بيتحرك بيونيفورم V 63 كيلومتر بير اور. بيتحرك بيونيفورم V 63 كيلومتر بير اور. If the air resistance as well as the friction is 15 kilogram weight per ton R equals 15 kilogram weight per ton. وهم كام طن؟ 400. Per each ton of the mass find the force of the engine in kilogram weight. وخلص كلام. ده الجزء الأول. هو طبعا القطر ده ليه force of engine وفي resistances acting عليه. هو قال لنا ان resistance of air وفريكشن كله على بعضه كده هو حسبها ادانا 15 كيلو جرام ويت بير طن. هو طالب الفورس اوف ذا انجن. طب والاكسلريشن فين؟ اكسلريشن ايه والقطر ده بيتحرك بيونيفورم فيلوسيتي. الفيلوسيتي لما بتبقى ثابته مفيش اكسلريشن. الاكسلريشن بتاعتنا زيرو. طب وايه بقى القانون اللي هستعمله هنا بقى؟ احنا كنت لسه كاتباها وشلتها عشان اكتب اليونتس دي. عشان الفيلوسيتي بتاعتنا يونيفورم يبقى ده معناه يا جماعه ان سيجما فورسز ايكوال زيرو. يبقى ده معناه ان الفورس اوف انجن ايكوالز التوتال ريزيستنس. طيب يبقى الفورس اوف انجن قد ايه بقى؟ 15 كيلو جرام ويت بير طن وهم 400 طن. يبقى الماس كلها تايمز ده يبقى 15 تايمز 400. ايه اليونت اللي هنا بقى؟ هي دي ار. توتال ار تبقى من نفس اليونت بتاعت الار. انا مستعمله الار دي كيلو جرام ويت بير طن وعملت تايمز 400 بير طن يعني بير طن تايمز 400 طن تتشال تبقى كيلو جرام ويت. دايما الريزيستنس اليونت بتاعتها من نفس اليونت بتاعت دي طالما انا مستعمله دي بير طن والماس بتاعتي كلها بايه؟ بالطن. يبقى ده كده ايكوالز كذا كيلو جرام ويت. طيب دول كلهم كده يطلعوا 6000 كيلو جرام ويت. ايه اللي حصل بقى اثناء الحركه بتاعت القطر دون؟ نقرا كده. If the last car of the train of mass 50 ton is separated. اللاست كار اتفصلت. اخر عربيه من القطر كده في حلقه ماسكاها بالقطر اتفكت. هيحصل ايه بقى؟ عايز ايه؟ بيقول find the time taken by the last car till it comes to rest.
and acceleration of the rest of the train. في طلبين مطلوبين. بيقول ان اخر عربيه انفصلت، بقى القطر بقى الماس بتاعته حاليا قد ايه بقى كده؟ العربيه الاخيره دي 50، يبقى ادي القطر اهو 400 هشيل منه 50 يبقى 350. ستيل الانجن بتاعت القطر هنا، يبقى هنا في فورس وهنا في ريزيستنس جديده غير الريزيستنس دي، لان الريزيستنس دي كانت على 400، انما هو دلوقتي بقى كام؟ 350. طب فين العربيه الاخيره؟ اهي 50 طن. هي العربيه دي لما تنفصل يا ترى هتمشي ازاي؟ ترجع كده؟ لا طبعا. امال ايه؟ ما هو كان هي معاها فيلوسيتي، لما انفصلت من القطر هي مكتسبه الفيلوسيتي بتاعت القطر، فلما اول ما تنفصل معاها فيلوسيتي كبيره 63 كيلومتر بير اور، يبقى هتفضل ماشيه كده. لكن ايه بقى؟ في ريزيستنس معاكساها اهي R1، ونسمي دي هنا مثلا R2. هي صحيح ماشيه كده، انما الاونلي فورس اكتنج عليها اوبوزس موشن، يبقى هتمشي بديسيلريشن لحد ما يجرى لها ايه؟ لحد ما تقف. وهو طلب كده، هو بيقول لك find the time taken till it comes to rest. يبقى انا هاجي اتكلم عن ايه هنا؟ motion of the last car. هو عايز التايم اللي هتاخده عشان تقف. ايه معلوماتنا عشان اجيب تايم، وايه الرول اللي هستعمله؟ اول حاجه الفي دي تعتبر في نود ليها، يعني انا عندي في نود بتاعتها equal 63 times 5/18. احولها كده الى ايه؟ الى متر بير سكند. هتطلع الفيلوسيتي بتاعتها هنا كده equals 35/2 الفيلوسيتي بتاعتها. طيب يعني انا دلوقتي علشان اجيب التايم، مين الرول اللي انا هستعمله؟ التايم دوت يجي من V equal V نوت بلس AT acceleration. طب مين الاكسلريشن بتاعتها؟ انا عارف ان force with motion minus opposite to motion equals MA. ما هو ما بقاش في فورس، هي انفصلت عن القطر، يبقى R بكام؟ هي R دي اللي انا جبتها هنا F equals R؟ لا، الار دي كانت على القطر كله، انما هي الماس بتاعتها 50، والار 15 بير طن، يبقى الريزيستنس بتاعتها 15 بير طن وهم 50 طن. يبقى النيجاتيف دي من القانون بتاعنا 15 تايمز 50 ايه؟ كيلو جرام ويت. طب تنفع دي كيلو جرام ويت؟ اتفقنا لا، لو دي نيوتن لازم تكون دي كيلو، ودي تطلع لنا ايه بقى؟ متر بير سكند سكوير. يبقى لازم اخد بالي من اليونتس. دي ايه دي كده؟ كيلو جرام ويت. طب روح للخريطه هناك تايمز 9.8. الماس بتاعت الترين العربيه الاخيره من الترين قد ايه؟ 50 طن. ما تنفعش طن، لازم تبقى كيلو. يبقى تايمز 10 كيوب تايمز اكسلريشن A1. واضح هي طالعه بايه؟ بالنيجاتيف. الاكسلريشن من هنا هتطلع لنا ايكوالز من الحسابات كده نيجاتيف 0.147 متر بير سكند سكوير. الفيلوسيتي بتاعتنا دي هنا هتطلع 35/2 ايه بقى؟ متر بير سكند. هتطلع 35/2. يبقى ادي الاكسلريشن وادي في نود، وعندنا هو العربيه دي هتقف، يبقى هعوض هنا اجيب التايم. يبقى therefore final V 0، V نود بتاعتها 35/2 minus الاكسلريشن we got at 0.147 times time. اطلع له التايم من هنا، الحسابات هنا التايم هتطلعه 2500 over 21 second approximated. لما اعملها على الكالكليتر تطلع تقريبا 198 second، حوالي 2 minutes، يعني هتمشي لها 2 minutes كده. طيب هو لسه طالب ايه مني؟ ايه بقى؟ بيقول find the acceleration of the rest of the train. باقي القطر ده بيتحرك بايه؟ باكسلريشن جديده. لو قلنا على دي A1 هنجيب له دي مين بقى؟ A2. طيب rest of the train، rest of the train، انا كده درست كام حركه؟ درست الاول القطر كله سيجما اف بزيرو عشان ماشي بيونيفورم فيلوسيتي. اول ما انفصلت العربيه الاخرانيه اشتغلت على اللاست كار وحدها. هو عايز التايم هتقف بعد قد ايه، ومعنى عايز يعرف باقي القطر هيتحرك باكسلريشن قد ايه. ايه الريت اوف تشينج اوف ذا
velocity بتاعته. مين لسه مأثر عليه؟ هو لسه الانجن بتاعته معاه، يبقى F minus R equals MA2. هو عايز A2 دي برضو زي ما قلنا، لو دول بنيوتن تبقى دي كيلو جرام ودي تطلع لنا متر بير سكند سكوير زي الاكسلريشن دي ما طلعت. لكن ايه اللي هناخد بالنا منه؟ الريزيستنس. ايه الريزيستنس هنا مالها؟ الريزيستنس هنا على قد ايه؟ على 350 طن. الفورس اوف ذا انجن ما بتتغيرش. فورس اوف ذا انجن ما بتتغيرش. زي بالظبط المسألة بتاعت البالون اللي كان بيتحرك لفوق ورمينا منه بادي وفضل يكمل حركة، فقلنا ان الفورس اوف اير ما بتتغيرش، الابستراكت فورس بتاعته بتاعت الهواء بتفضل رافعة البالون لفوق ما تتغيرش. الفورس اوف ذا ترين ما بتتغيرش. يبقى لما اجي اعوض عن الفورس بتاعتي هنا 6000، ايه يا ترى؟ كيلو جرام ويت. لا لازم تبقى نيوتن. كيلو جرام ويت عشان اجيبه نيوتن يبقى تايمز 9.8. ار هنا عباره عن 15 بير طن، وهم كام طن؟ 350. يبقى 15 تايمز 350 كيلو جرام ويت. لا لازم تبقى طن، سوري نيوتن. 9.8 الماس بكيلو جرام هي طن، يبقى 350 تايمز 10 to the power 3 عشان اخليها كيلو جرام تايمز الاكسلريشن A2 اللي هو طالبها مننا. تطلع الاكسلريشن من هنا 0.021. acceleration to 0.021 متر بير سكند سكوير. كده المسألة شاملة، شفنا فيها أكتر من حاجة، جبنا فيها الاكسلريشن مرتين، مرة لباقي القطر ومرة للعربية. طب يا ترى كان ممكن أجيب التايم هنا بطريقة تانية؟ أيوه. إيه هو؟ يبقى هنا or use or mv minus v نوت equals minus r times t. لأن الفورس الوحيدة acting هنا هي r. الماس بتاعت العربية بتاعتنا اللي هي 50 طن، v هتقف، v نوت السرعة دي اللي هي 63 اللي احنا جبناها 35/2 minus r بتاعتها نيجاتيف 15 في 50 في 9.8 والتايم unknown يطلع لنا ده. فدايما عندنا option equation انا بسميها ماجيك ريليشن. طب وليه جبتي اكسلريشن؟ احنا بنقول الحلين وانت حر تحل بالطريقه اللي تعجبك، الا اذا السؤال اجبرك على كده وقال لك use the relation between momentum and هنا الريليشن بين المومنتم ومين والامبولس. changing momentum equals الامبولس بتاع الريزيستنس دي لانها فورس. اي فورس تؤثر في تايم تي بيبقى لها امبولس. طيب مسألة ثانية. page 21 بيقول a train of mass 150 ton and the force of the engine is 60 ton weight pulled a number of carriages. The mass of each is 18 ton ascends on an inclined plane which inclines to the horizontal by an angle of sine 1/20. القطر ده طالع على inclined plane والقطر ده بيجر وراه شوية عربيات. يعني هنا في شوية عربيات وادي القطر اهو وهو طالع، هو اللي بيقول طالع وشوية العربيات دول الماس اوف ايتش كل واحدة منهم بكام؟ ب30. طيب وبعدين الانجل هنا ساين الفا جيفن equals 1/20.
عايز ايه بقى؟ هو بيقول find the number of the carriages if the acceleration of the motion is مديني الاكسلريشن 19.6 سنتيمتر per second. سنتيمتر per second. خد بالك من اليونتس دي، سنتيمتر per second. وهقرا حته تاني كده مهمه اهي عشان تاخد بالك منها. الماس الترين اوف ماس 150 طن، يبقى هو كده 150 طن، غير انه جرر وراه شويه عربيات. The force of the engine given F force of the engine 60 ton weight. قطر ل force of engine هنا الفورس اللي acting عليه equals كذا. وبعدين بيقول and carried، هو جرر شوية عربيات، mass of each one equals 18 طن. الواحدة من دول 18 طن واللي وراها 18 طن وهكذا. هما كذا واحدة، ما قالناش كام، ده هو عايز يعرف هما كام. On an inclined plane which inclined to the horizontal by an angle of sine 1/20. وبعدين بيقول إنه find the number of the carriages of if the acceleration of the motion is 19.6 and the resistance equals 30 kilogram weight for each ton of the mass. R equals 30 kilogram weight per ton. كل طن الريزيستنس عليه 30. Find the number of the carriages. طيب يبقى بما ان في ريزيستنس يبقى في ايه ناقصني على الرسمه هنا؟ في هنا ار توتال ار، وفي ايه كمان؟ كومبوننت الويت. طب والويت بتاعنا ده قد ايه يعني؟ الويت ده قد ايه؟ مش عارفه. هو 150 في الاول وبعدين هو اتجرر وراه شويه. طب انا هقول له كده لك ان دي اسمها ام طن، الماس كلها ام طن. انا اللي قلت كده؟ انا هفترض كده let the mass of the train and the carriage equals ام طن. يبقى هنا في component اسمها ايه بقى؟ ام جي ساين ثيتا. طب لما اجي اكتب الايكويشن، هي مين ام دي؟ ام دي اللي هي ال 150 طن بلس عدد العربيات وليكن اكس تايمز كل واحده بكام؟ ب 18. يبقى دول ال 150 ده القطر نفسه اللي هو قال عليه، وهم ما نعرفش كام عربيه، والماس بتاعت كل واحده 18 طن. يبقى كل ده كده ايكوالز ايه؟ ده طن. كويس. لما اجي اكتب الايكويشن هو طالع، يبقى الموشن لفوق يبقى اف ماينس كل دول، يا اما افتح براكت واكتب بلس، يا اما افتح، يعني لو عملت البراكت كده يبقى جوه فيه بلس، لو فتحت البراكت بالماينس يبقى ماينس ار ماينس ام جي ساين ثيتا الفا سوري ايكوالز ام اي، واليونتس معروفه نيوتن كيلوجرام متر بير سكند سكوير. بس الاكسلريشن هنا سنتيمتر بير سكند. هناخد بالنا من الحكايه دي. اف جيفن هو قال عليها 60 طن ويت على الخريطه بنجيب بقى، يبقى تايمز 9.8 عشان اخليها نيوتن. اللي مع الموشن ماينس كل اللي عكس الموشن، طالما دي عكس يبقى بالماينس. ار دي 30 بير طن. طب هما ام طن، سيبك من الحته دي خالص، انا سميته بالعربيات اللي معاه ام، يبقى 30 كيلو جرام ويت ودول ام طن، يبقى 30 تايمز ام. ايه اليونت اللي هنا؟ كيلو جرام ويت، يبقى تايمز 9.8 ماينس الماس ام طن النون طن، يبقى 10 كيو عشان تبقى كيلو، جي 9.8 تبقى نيوتن، ساين الفا ملهاش يونت دي هي كونستانت 1/20. ام طن ادي ام اهي لازم تبقى كيلو، ادي 10 كيو بالاكسلريشن 19.6 اوفر 100 كده 100. ايه بقى؟ كل دول بنيوتن، الماس بتاعتنا بكيلو جرام، الاكسلريشن تطلع لنا او سوري نعوض عنها بايه؟ متر بير سكند سكوير. مره تاني الفورس جيفن 60 نيوتن ولا طن ولا ايه الحكايه؟ طن ويت. من طن ويت هحولها، انا نسيت اضرب هنا في 10 كيوب على فكره. طن ويت يبقى 10 كيوب الاول تايمز 9.8. طن ويت، شوف انا نسيتها اهي، طن ويت اهو لازم احوله 10 كيوب الاول تايمز 9.8 ماينس الار. الار دي 30 بير طن، وهم كام طن؟ كابيتال لتر ام، ادي ام طن، ادي ال 30 يبقى تطلع بكيلو جرام ويت 9.8 بقت نيوتن.
الام بالطن هحولها لازم يبقى الطن الاول تايمز 10 كيوب بقت كيلو جرام ويت، جي كده بقت نيوتن، ساين الفا كونستنت، الماس بالطن، 10 كيوب بقت كيلو جرام، والاكسلريشن حولناها. القانون الوحيد هنا مين؟ ام. من الحسابات على كالكليتر كده ام دي هتطلع 600 طن. ليه؟ مش انا اللي كاتباها طن من الاول؟ يبقى الانسب انا لما كانت طن هنا حولتها اهو، يبقى دي كده بالطن. ايوه مين الام دي؟ عباره عن كام بقى؟ دي 150 اللي هي الانجن بلس اكس تايمز 18، يطلع من هنا عدد العربيات بتاعتنا اكس دي هيطلع كده ايكوالز 25 كاريجز اللي هو طيب. دي عدد العربيات. دي مسألة برضو كويسة، ونكمل في فيديو تاني إن شاء الله. سلام.